مساء الخير عليكم الزول فلاون، صحة رمضانكم. اليوم ندير لكم كيفية خفيفة، هو طاجين الجبن. سيا كنت تخدم طاجين الجبن يتويق ال four معنا غافريديان كتخدم les mini غام يبسطح لكن هذه لينا individuelles au lieu ال moule مقران هذه تخدم les moules individuels au lieu نديرها في ال moule كبير نديرهم في هادو اللي بغا كان صغار. هلا عندي نبداو بالمقادير. عندي هذا fromage tartine تاع هادوك تاع les sandwichs، عندي هذا poulet فتتو هكذا طيبته في شوية بصل في بصله شوية ملح شوية فلفل كحل، من بعد كي طاب فتتو هكذا. ومن بعد هذيك المرقه هذيك la sauce خليتها تخثر، درتها شوية معدنوس. عندي جوج بيضات، عندي بطاطا قطعتها هكذا en cubes، عندي fromage blanc bien sûr. voilà تدعي داس قبايليت ساعة ال poulet غيا زير سوا قليه قفل إمي كموك زكوار سكر غاستي بصلت لي فلفله بركان الملح مي غيكي موك زكوار يقلا راني غاشي طوح ومان واستخدمت الصراحة ولا هماله بكثرة ام ايه. بالمناسبة احيي ام ايه كابيل، هي من بجاية ثاني احييها. كل ما ضحكتها كي قلت لها كي قلت شورورو ما ديروش بزاف الماء ما يوليش شورورو ديروا شوية برك. هي هذه المرقه فيها بصل بصل برك ما ديروش، انا ما نديرش ثوم. شوفوها البصل هذا شوية ال poulet تحت داخل درتو شوية معدنوس هكذا كي طاب كي طاب. هنا ضيق زعما حقيت البطاطا زعما 50 cubes قليغت سنات ملالين ساعة ال fromage les sandwichs ساعة ال fromage blanc زعما بدات تستخدم les portions. انا كي غتسوغ سيق لي غنكيف تطاح هذا كي تسوالي نتت نروح هاك تجي غادر زاتي ملالين يدينيا تسخلط البطاطا يني غير دينيا ومن بعد نقول لك تسكنا كي لازم نخدم. كيفاش نبدا؟ نبداو هذه خلط البيض مع البطاطا مع هذيك la sauce، نزيدو عليها ال poulet. شوفوا شوفوا دوكا نزيد عليه هذاك الفرماج. شوفوا voilà نزيد هذه شوفوا كيفاش درتها. شفتوا voilà درت البطاطا هذه الخليط ومن بعد زدت ال poulet ومن بعد زدت هذاك الفرماج ومن بعد في الاخير زدت هذا تاع الساندويتش. انا نكمل ومن بعد نشوفوهم كيفاش يجيو. شوفوا البنات درتها في سنيوه، درتها bain-marie. شوفوا كاين ماء داخل، نديرها في ال four. انا déjà شعلته voilà تيقراتو bain-marie تيقرا bain-marie كمل غاس انت كيسو فرماج يسوف لا تينو سعره فرماج ينو تخدم ال fromage râpé normal معليش هادي فغفنين تينو سعره تستخدم وهي كان وحدس parce que ال fromage blanc يقلا ديك سيسو فلا donc قرات انت كيك سنيوه سكرا غاس امان تسوى bain-marie ندير الكوشة على غسيه كانت حما ومن بعد تولي نتس في الطبق تقديم. طاجين الجبن تاعي وجد. شوفوا كيفاش جا جا ما شاء الله، الريحة راهي دايرة حاله. شوفوا طاب، دخلوا هكذا السكين تلقاها طاب. شوف صحة فطوركم، الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.